بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد ابن عبد الله. السلام عليكم، ازيكم يا أحلى اخوات وأحلى متابعين في الدنيا؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة إن شاء الله هنعمل مع بعض وصفة لبديل العلف. هنعمل مع بعض وصفة لبديل العلف عشان العلف بقى أسعاره غالية جدا، ويعني فوق المستطاع، محدش قادر يجيب شكارة علف خالص من الغلاء اللي احنا فيه. فاحنا ان شاء الله هنعمل مع بعض النهارده خلطه لبديل العلف. الخلطه دي جميله جدا ومكوناتها بسيطه وباسعار يعني بسيطه جدا ومتناول اي حد يقدر يجيبها، وكمان خلطه مفيده جدا للطيور بتاعتك ايا ما كانت، لو كانت فراخ او لو كانت بط او لو كانت كمان ممكن حمام تقدميها للحمام. هنعملها مع بعض، او رومي او وز، اي طيور عندك هتنفع ليها. هتنفع كمان للفراخ البياضة. الخلطة دي مفيدة جدا ومهمة جدا للطيور بتاعتك، لتسمين الطيور بتاعتك، وكمان لزيادة انتاج البيض. يعني في الحالتين هتبقى مفيدة جدا. وكمان مكوناتها يعني اسعارها بسيطة جدا. الحاجات اللي هنضيفها وهنحطها في الخلطة بتاعتنا اسعارها بسيطة جدا، وان شاء الله ان شاء الله هنقدر كلنا نعملها ونجيبها ونستغنى خالص عن العلف، علشان اسعار العلف بقت غالية جدا جدا، ومش قادرين خالص نجيب شكارة علف لحد لما ربنا يكرمنا كده ان شاء الله والاسعار تنزل شوية للعلف. فالنهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض الوصفة دي والخلطة دي ممتازة جدا لتسمين الطيور البط والفراخ، وكمان لزيادة انتاج البيض. فان شاء الله الوصفة والخلطة تعجبكم. هنصلي على الرسول يا حبايب قلبي وهنذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. اللهم ما أخشى أن يكون صعبا فيسره، وما أخشى أن يكون عسيرا فيسره، وما أخشى أن يكون شرا فاجعل لي فيه خيرا. اللهم أمين، اللهم أمين، اللهم أمين. يلا نصلي على الرسول حبايب قلبي عليه الصلاة والسلام ونذكر الله، لا إله إلا الله، ونبدأ مع بعض الخلطة بتاعتنا. ومعايا أنا آدم أهو هيبدأ معايا الخلطة وهيشتغل معايا وهيساعدني، ربنا يبارك لي فيه يا رب. وهنحط مع بعض الخلطة وهنضيف مع بعض الخلطة وهنشوف المكونات بتاعتها ايه. يلا يا آدم. يلا. يلا حبيبي فضي الاكياس دي. اول حاجه معانا هنا، انا معايا هنا اهو دي رده، جايبه هنا ده كده 3 كيلو من الرده زي ما انتوا شايفين. اول حاجه دول 3 كيلو رده. كمان معايا هنا زي ما قلت لكم هنا دي رده اهو زي ما انتوا شايفين، رده خشنه. الكيلو الرده جايباه ب5 جنيه. دول 3 كيلو من الرده. هنا اهو جايبه رده تاني، جايبه هنا برضو 3 كيلو من الرده، رده خشنه اهو زي ما انتوا شايفين. دول برضو 3 كيلو من الرده، يبقى معايا هنا ايه 6 كيلو من الرده. ومعايا هنا ايه، ومعايا هنا قمح. طبعا يعني القمح مفيد خالص للطيور لزياده الوزن والانتاج البيض، بيزود انتاج البيض جدا. معايا انا هنا اهو 2 كيلو بس من القمح. ومعايا طبعا لازم نضيف العلف، مش هنستغنى عنه خالص، بس احنا هنقلل الاستعمال بتاعه، هنقلل ان احنا نستعمل علف بس. فاحنا هنضيف هنا اهو 2 كيلو بس في الخلطة بتاعتنا من العلف. ده علف تسمين. كيلو القمح جايباه ب7 جنيه، كيلو القمح جايباه ب7 جنيه، وكيلو العلف جايباه ب9 جنيه. طبعا عشان كلنا عارفين ان العلف غالي. معايا انا هنا اهو 2 كيلو ونص من الدشيشة، الدشيشة الشامي الاصفر اهو زي ما انتوا شايفين اهو. دول 2 كيلو ونص. ومعايا 2 كيلو علف، ومعايا 2 كيلو قمح، ومعايا 6 كيلو من الردة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم وهنبدأ مع بعض. يلا يا آدم خد فضي. على مهلك يا حبيبي بالراحة، فضي بشويش جدع.
لو وصلتوا لحد هنا يا حبايب قلبي يا ريت تحطوا لايك على الفيديو، وكمان لو اول مره تشوفوا الفيديوهات بتاعتنا وتشوفوا قناتنا يا ريت تشتركوا في قناتنا، هتنورونا وجودكم كلكم على راسي من فوق. متنسوش تكتبوا لي كومنت حلو وتعملوا مشاركه كتير للفيديوهات بتاعتنا علشان كلنا نستفاد من بعض. يلا يا ادم ضيف الباقي، دي 3 كيلو الرده التانيين على مهلك. وهو ادم مالك التاني قاعد زعلان عشان عايز يساعد، وانا مش راضيه اخليه ينزل يساعد عشان مالك هيبحتر الدنيا. هتنزل تساعد؟ طب انزل فضي مع اخوك. يلا الحاجه، يلا يا ادم فضي كويس يا ادم كل الحاجه اللي موجوده في الكيس. يلا يا مالك. ايوه حبيبي. يلا هتحط انت دلوقتي ايه؟ العلف. مالك هيحط العلف. ارفع الكيس يا مالك جوه الطبق وحط. ايوه شاطر، برافو عليك. تشوش يا مالك اوعى تبحتر الدنيا. شاطر. كده الثاني انا واحد وانت واحد. كده حطينا ال2 كيلو العلف على ال3 كيلو ايه الدشي الردة او نخالة القمح. ودلوقتي هنحطه هنا ايه ده ايه وريني، الشام الاصفر، الدشيشة الشام الاصفر. دول 3 كيلو ولا 2 كيلو ونص من الشام الاصفر، دشيشة الشام الاصفر. ومالك هيحط ال2 كيلو من القمح. يلا يا مالك على مهلك. ارفع الكيس جوه الطبق يا مالك. شاطر شاطر شاطر. بعد كده ايه نقلبوهم. ايوه دلوقتي هنقلبوهم كلهم في بعض. يلا بس نفضي كل حاجه موجوده في الاكياس. سيب الكيس سيب الكيس بس كده. يلا ايه نقلبوهم. جو. يلا يا مالك قلب انت وادم. يلا المكونات في بعض بشويش. دي خلطة جميلة وان شاء الله ان شاء الله هتفيد الطيور بتاعتنا، وخلطة يعني تسمين هتسمن معاكي الطيور بتاعتك، البط او الفراخ. وكمان ممكن تضيفيها للفراخ الفراخ التسمين والفراخ البياضة، لانها كمان مفيدة جدا وهتزود معاكي انتاج البيض. هنخلط كده المكونات كويس جدا. ادم ومالك هم بيخلطوا المكونات مع بعضها كويس جدا عشان في حاجة هنا بالشكل ده. يلا يا مالك. طب في حاجة ايوه ايوه اخلط كويس كده اهو. تقدري كمان هنا تضيفي العيش الناشف، تجيبيه وتدشيه وبعد كده ايه تضيفيه على الخلطة دي. اعمل لك يا ماما. ده دلوقتي شكارة ايوه حبيبي اعمل. دلوقتي شكارة العلف يا حبايبي عاملة 215 جنيه عندنا هنا في سوهاج. اكتبوا لي في الكومنتات الاسعار عندكم شكارة العلف عاملة قد ايه. يعني انا بجيب شكارة العلف القاهرة انضف نوع، القاهرة عندنا هنا في سوهاج، فالشكارة اللي هي ال25 كيلو عاملة 215 جنيه. ادعوا لنا ربنا يهون يا رب كده والاسعار تنزل شوية بتاعة الاعلاف. يلا يا مالك قلب يا مالك، اخلط المكونات كويس. يلا يا ادم. عادي بصي بقلب كده. شايفين مالك بيقلب ازاي بصباعه بصباعه. يلا قلب انت يا ادم من تحت لفوق يا ادم، بشويش بشويش. يلا شاطر شاطر. بكده يا حبايبي احنا خلطنا المكونات مع بعضها اهو زي ما انتوا شايفين معايا. ودي كانت الخلطة بتاعتنا ودي كانت الخلطة بتاعتنا. يعني احنا عملنا كده ايه 6 كيلو من الردة و2 كيلو من القمح
يبقى 8 كيلو، و2 كيلو من العلف يبقى 10 كيلو، 10 كيلو، و2 كيلو ونص من الدشيشة يبقى 12 كيلو ونص. طيب دلوقتي احنا تكلفتهم قد ايه؟ بس يا ادم تكلفتهم قد ايه؟ تكلفة الخلطة بتاعتنا دي بس 74 جنيه. عملنا 12 كيلو ونص من خلطة التسمين او خلطة العلف البياض، او خلطة لانتاج البيض للفراخ البياضة بكام؟ يبقى كده تكلفة الخلطة بتاعتنا 74 جنيه ونص. شوفي دول هيقعدوكي قد ايه، ما شاء الله كمية كبيرة اهي وكمية وفيرة، فهتقعد معاكي فترة. من ما تخلصيها تعملي تاني خلطة زي كده، هتوفر معاكي احسن ما نشتري شكارة علب ب215 جنيه عندنا. واكتبولي في الكومنتات عندكم شكارة العلب بكام. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص. يا ريت يا حبايب قلبي متنسوش تحطوا لايك على الفيديو، ولو اول مره تشوفوا القناه يا ريت تشتركوا في قناتنا وتفعلوا علامه الجرس عند علامه الكل عشان يوصل لكم اشعار منا باول الفيديوهات اول ما ارفعها على القناه. ودلوقتي اسيبكم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.